www.ahshab.com. جواب على السيدة مولات تساقط الشعر. اعطينا الوصفة شحال من خطره. من الحوايج اللي قلنا، اول حاجة اللي تتوقف لنا تساقط الشعر وتحثو على النمو، اشنا هو ال groupe ديال vitamine B اللي قلنا فين غنلقاوه؟ القمح منبات. قلنا القمح منبات، قلنا l'aloe vera، قلنا كاين بزاف الحوايج اللي فيه ال groupe vitamine B. levure de bière هذاك كاين. اذا سواء ياخذوا levure de bière اللي تنسميوها خميره ديال الشعير، اللي اصلا هي خميره الشعير، لا خداوها وغير حلوها غير بالماء ياك، وشقوا راسهم وداروا هذاك ال liquide اللي فيه خميره البيره في الجلدة، على الجلدة، وماساو يماسيو pendant 10 دقائق، 10 minutes 15 minutes minimum، يماسي الفروه ديال الشعر او الجلدة او ال cuir chevelu بهذا ال liquide ديال levure de bière. ها الاولانية. الثانية قلنا حوايج بساط، قلنا خذوا القمح نبتوه، لوحوه في mixeur، زيدوا عليه الماء، زيدوا عليه الزيت البلدية اللي بغيتو، وركوا على الخلاط donc ال bouton غيطحن كل شيء، فلتريو، خذوا داك الزيت اللي فلتريتو ولا داك ال liquide، داك الماء اللي صفيتو، ديروه على الجلدة بطريقة دائريه، ماسيو مزيان مده 10 حتى 15 دقيقة على الاقل. انا نفضل بين 20 و 30 دقيقة. الا داروا هذه العملية توقف طيحان الشعر بدا ينوض. donc ها جواب بسيط. خير خلق الله.